بالنهاية انا رب العالمين يحاسبني. ماكو ايه بالقران تقول الغنى حرام. طلع لي عندك ايه بالقران تقول انا اسالك. لا، ماكو. تقول له الاغاني حرام، اغاني حرام، يقول لك جيب لي ايه بالقران تقول الاغاني حرام. فنك فنك هسه تجيب. اقول له لا، مو اكو روايه، يقول لا لا لا، رواية ما اريد. يعني شنو بكيفك؟ مثلا هي مشتهايه تريد وما تريد. يعني شنو مثلا؟ لا لا لا، لا، اريد ايه تقول، ايه تقول هذا الموضوع. لا لا، مو اكو روايه، لا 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 لا، رواية ما اريد، اريد ايه. يعني انت شنو مثلا حسب لاقينا على قد ايدك انت تقنعنا، حسب بالك تقول لنا جيب ايه، خلاص والله كلامك صحيح. انت شنو؟ ما اتاكم الرسول، شو هو الرسول؟ شو الطانه؟ غير الطانه رواية. هو القران يقول حكي وحكي اهل البيت، لا تبعضون. لا لا، اريد ايه، ما يخالف. شنو رايك بصلاة الصبح؟ واجبه. اعطينا ايه بالقران تقول ركعتين. ماكو. شلون واجبه؟ شلون واجبه؟ اعطينا ايه بالقران تقول صلاة الصبح ركعتين. ماكو. طيب خلاص، شنو تترك الصلاة مثلا؟ اكو رواية تقول صلاة الصبح ركعتين. هذا مهم اخواني، هذا مال حسبنا كتاب الله، احيانا نحن نطبقه من حيث شنو؟ من حيث لا نشعر.